تخيل أنك مشغل قناة التبديل بين السكك في محطة القطار الذي يوجه القطارات إلى مسارات مختلفة. لاحظت وجود عربة مفكوكة عن القاطرة الأساسية تتجه بسرعة كبيرة نحو 5 عمال منهمكين في إصلاح الأعطال بدون أن ينتبه أي واحد منهم لذلك الخطر المحدق. إذا تركت العربة تسير في مسارها الأساسي فمن المرجح لديك أن يقتل العمال ال5. لديك فرصة واحدة لتحويل قناة التبديل إلى مسار مختلف وبالتالي إنقاذ حياة العمال ال5. لسوء الحظ هناك عامل واحد غير منتبه يعمل وسط المسار البديل. من المرجح لديك أنه سوف يقتل إذا قمت بتبديل المسار. ماذا تفعل في هذه الحالة؟ هل ستترك العربة تسير مسارها الأساسي دون تدخل مما سيؤدي على الأرجح إلى مقتل العمال ال5؟ أم هل ستتدخل وتحول قناة التبديل مما سيؤدي على الأرجح إلى مقتل شخص واحد فقط؟ فكر جيدا، أوقف الفيديو لو أحببت ثم أكمل بعد أن تكون تصورا عما يمكن أن تفعله. تم طرح هذا الاختبار الذهني على مجموعة كبيرة من الناس. اختار الكثيرون التدخل لإنقاذ العمال ال5 حتى لو أدى ذلك لمقتل شخص واحد. يبرر هؤلاء الناس خيارهم بأن التوازن بين المصالح في هذه الحالة يحتم عليهم التدخل، لأن المصلحة الناتجة عن إنقاذ 5 أشخاص أبرياء تتجاوز حياة إنسان واحد بريء. يختار قلة من الناس عدم التدخل لأن التدخل يجعلهم المسبب لمقتل شخص واحد بريء. لا يعتبر هؤلاء الناس أنفسهم مسؤولين عن مقتل الأبرياء ال5، ولكنهم بتدخلهم يصبحون مسؤولين عن مقتل شخص واحد. دعونا نقارب مشكلة العربة مرة أخرى مع تعديل بسيط. تخيل أنك تقف على جسر فوق المكان الذي تتوجه إليه العربة. يوجد شخص آخر ممتلئ الوزن يقف بجانبك. لاحظت وجود عربة مفكوكة عن القاطرة تتجه بسرعة كبيرة نحو 5 عمال منهمكين في إصلاح أعطال بدون أن ينتبه أي واحد منهم لهذا الخطر المحدق. إذا تركت العربة تسير في مسارها الأساسي فمن المرجح لديك أن يقتل العمال ال5. لديك فرصة واحدة لإنقاذ حياة العمال ال5 بدفع الرجل السمين من فوق الجسر نحو مسار العربة، حيث أن وزنه سوف يوقف العربة، ومن ثم يتم إنقاذ الرجال ال5، مع ملاحظة أنك لا تستطيع أن تلقي نفسك عوضا عنه، لأن وزنك الخفيف لن يوقف العربة، بل إن إلقاء نفسك قد يؤدي على الأرجح إلى مقتلك مع العمال ال5 جميعا. ماذا ستفعل؟ هل ستدفع الشخص السمين من على الجسر؟ فكر جيدا، أوقف الفيديو لو أحببت ثم أكمل بعد أن تكون تصورا عما يمكن أن تفعله. تم طرح هذا الاختبار الذهني أيضا على مجموعة كبيرة من الناس. خلافا لما شاهدناه في الحالة الأولى، اختار الكثيرون عدم التدخل لإنقاذ العمال ال5 حتى لو أدى ذلك لمقتلهم جميعا. كيف تختلف الحالة الأولى عن الحالة الثانية؟ كيف يمكن تفسير الاختلاف في النتائج طالما أن النتيجة المتوقعة للتدخل هي واحدة في كلا الحالتين، أي مقتل شخص واحد بريء وإنقاذ 5 أشخاص أبرياء؟ يبرر بعض الناس بأن خيارهم بالتدخل في الحالة الأولى يختلف عن خيارهم في الحالة الثانية. ربما يبررون بأنه في الحالة الأولى كان خيار تحويل المسار بعيدا عن القتل المباشر، أي أن تدخلهم كان ثانويا، بينما كان التدخل في الحالة الثانية تدخلا مباشرا وأوليا. كما وأنهم قد يعتبرون التدخل في الحالة الثانية ينطوي على أبعاد شعورية مباشرة أقوى بكثير من التدخل في الحالة الأولى. يختار قلة قليلة من الناس التدخل في كلا الحالتين، لأن التوازن بين المصالح في هذه الحالة يحتم عليهم التدخل، لأن المصلحة الناتجة عن إنقاذ 5 أشخاص أبرياء تتجاوز حياة إنسان واحد بريء. لا يميز هؤلاء القلة من الناس بين طبيعة التدخل في الحالتين، ولا يرون فرقا كبيرا بين تحويل قاطرة من مسار إلى مسار آخر وبين دفع إنسان من فوق الجسر طالما كانت النتيجة واحدة. هذه المسألة الذهنية أشغلت الكثير من المهتمين بعلم الأخلاقيات، لأن الإجابة عن كلا الحالتين تمثل معضلة أخلاقية صعبة.
يختار بعض الناس مقاربة الموضوع في إطار المبادئ والواجبات الأساسية التي لا يمكن الحياد عنها أبدا، مثل لا تقتل، بينما يختارون هم أنفسهم في حالات أخرى مقاربة المسألة من باب توازن المصالح ودفع الضرر. خاطرة أخيرة: إذا كنت أجبت بأنك لن تدفع ذلك الإنسان من فوق الجسر حتى لو أدى ذلك لإنقاذ حياة 5 أناس أبرياء، هل ستتغير إجابتك إذا كان تدخلك سيمنع على الأرجح مقتل 10 أو 20 أو 30 أو أكثر؟ هل يوجد عدد معين سيجعلك تغير إجابتك؟ ماذا لو كان ذلك الشخص الذي ستدفعه سيمنع ارتطام العربة بحاوية كبيرة من الكيماويات التي إذا ارتطمت بها العربة سيؤدي إلى كارثة بيئية تؤدي لمقتل المئات؟ هل ستغير إجابتك؟ أسئلة صعبة، ولكن طرحها ومناقشتها يغذي فكرة أن الخيار الأخلاقي يكون في بعض الأحيان شديد الصعوبة والتعقيد.